proper steak. Look at that meat, that fat of it. الذي لمس الكرة هذه الكرة في الاستقرار أمام يبس وأمام سفر الخط الخلفي لدفاع كولومبيا بمساعدة أرميرو زونيجا على الجهتين اليسرى واليمنى. جاكري الوسط يرجع للخلف مباشرة ناحية بومبا. بومبا يريد الكرة مرة ثانية. يرجع العناصر منتخب كولومبيا إلى منطقة اليوم على لاعبين خط الدفاع الشيخ اسماعيل بيوتي لوحده سقط على الجهة اليسرى في لقطة طريفة. Half round. Drink them out. I'm sure I've got 50 euros. What? Yeah. No. Yeah. Yeah. This what? Vamos. James Rodriguez, yeah?